علي ما ينفض بالرغم هو تراب، علي ما ينفض بالرغم هو تراب. يقول فزتوا ورب الكعبة ما قطعت عقلي، بياهي ما فزت خاطر بهاي تفوز، انا هاي المقولة بعقلي شو ما تفوت، واذا يعني متت وين العجيب بهاي، شو انت يا علي يوميا كنت تموت. هنيئا الك موتك خلص بس داود، ولا مرة بحياتك ما صرت جالوت. علي ما ينفض بالرغم هو تراب، علي ما ينفض بالرغم هو تراب، علي ما بنى الروح وبنى الغير بيوت، علي جدا علي من القاع للزهراء، على أكبر محترم في حضرة اللاهوت، من بطن الرحم رأسا البطن الدين، من بطن البطن ما مر ببطن الحوت، شجرة التوت والقز والحرير منين، أشو ما حد حكى وظل الأمر بسكوت. يقال إنه علي في ذات يوم قال دعاء للشوك ورأسا قلب شجرة توت.